باكر غدا على اليمين. عليك. ليش علي؟ البارحة غديتكم. وانا وقت البارحة غديتكم. يمن امول. أنا ما أعرف. انا البارحة بالليل يمن الغدا. يمي. لا، اول البارحة يمك. إيه، البارحة أول يمي، البارحة غداي. ايه. اول البارحة قبلها يم امول. البارحة غديتكم اني. البارحة بالسوق ذكرت. لا، ما حسبنا إيه، لك، ما قفا، حسبنا. قفا. ما حسبنا لك. لا، ما حسبنا. قلنا نريد لعد غدا. لعد شنو يا هم غدا؟ لا، انتم مو مو طالعين من الساعة ماكو. بالوحدة الظهر جاييني. جاييني. لا، لا. اما لا، لا، اخذتكم لا، من السوق. زين. يا اكل لفات، اكل لفات، هاي غداكم، انا راح غدا. زين، لقيت حل. ايه. اروح اجيب شاي. ايه. ثلاثة شاي وخلي واحد بهن مر، اللي يطلع شاي مر شو يسوي؟ يخسر الغدا، متفقين؟ متفقين، هاي حلوة هالشغلة. اي والله. ما ابي ازعل، نعيد من جديد. إيه. هي اجيب شاي واجيكم. مو شردون. اروح اجيب الشاي، اخليهن ثلاثة مر. هاي راح اروح اجيب الشاي، اخليهن ثلاثة مر، وشوفوا يا اللي يقول مر هو يخسر الغدا. هاي شاي، هذا شاي ثلاثة تمر، وخلينا نشوف من عندهم، يا اللي يقول مر هو يخسر الغدا. ثلاثة ما بين شكر، انا اعلمكم ما تخسرون. مو طبق مال شاي، بس في قدام اتفاق، الشاي امور، الشاي امور هو يخسر. إيه. متفقين؟ متفقين. يلا. اخذ اني؟ كل واحد ياخذ له واحدة. وقف. انا هذا الشاي ما حتى انا ما اعرف هذيك ما. لا، دقيقة. انا اريد هذا. لا، نفس الشيء، نفس الشيء، لا، نفس هاك هذا، هاك هذا، هاك لا هذا. لا. هاك لا. هذا. هذا التلوت. هذا. لا، هذا اللي أمو أحسن. لا، حسن طيب، ذاك خذ ذاك. يضربوني بوري على الغداء. يلا هاي. لا، خلينا نشوف الشاي يا هو مرة. والله يطلع مرة كسرتكم. مو ظلون تخوطون على السريع، عم الفيديو يصير طويل. صراحة. يلا. يلا. لا، هاي جابها جاب ايش حلو. ها وش زايد؟ وانت جابها ايش حلو لك. يعني شيء حلو؟ تروس. ما الشاي هذا اما يخبل. سواء انت لو الاهل. حلو حلو. هذا شاي يخبل. حلو حلو. شاي حلو؟ جاي يخبل لعد ولا مر. ايش حلو ماكو. قالوا ليش ايش دعوه حلو علاوي. ايوه، شايكم حلو، الف عافية، شربونا عاد هسه ارجع لكم. قلت ما اروح بشغله وارجع، خلينا نرجع. هذا علاوي جايب لنا حلو، ما عنده سكر. هذا ما شارب ويه. لا إيه، بس حلو علاوي، ايش دعوه؟ ولا قلاص. بنا سكر، بنا سكر احنا. حلو. ولا حلو. عسل. شنو ما شارب ويه؟ هسه عليه من لا. العزيمة وين المر؟ كنا نحكي عسل، بس عسل. شربوه، مو تقولون حلو، شربوه شربوه شربوه. هذا ايش حلو سكر.